اجي تقرا. السلام عليكم مرة أخرى، مرحبا بكم معنا في القناة ديال أجي تقرا. غادي نتابعو دابا السلسلة ديال التمارين اللي كنا بدينا فيهم. غادي نشوفو التمرين رقم 13. عندنا الدالة اف معرفة على المجال اي اللي هو 0 1، مجال مغلق. عندنا اف لي اكس هي الدالة، هي دالتين الفرق ديالهم. الدالة الأولى اللي هي جذر من رتبة 3 ديال 1 ناقص اكس موان جذر من رتبة 3 ديال اكس. فوالا. اولا نبين ان اف متصله على اي. كيف شفنا وكيف عرفنا في الفيديوهات اللي سبقوا، كان هنا عندنا دالتين نقدر نخدموا كل وحده بوحديتها. لدينا موان جذر اكس ناقص 3، ماشي مشكل لو دخلنا الموان. فوالا، متصله على ار بلس. كيف تنعرفوا لان داخل من الجذر يجب ان يكون موجب، اذا فهي متصلة على إي لأن إي ضمن أ بلس أن. خدمنا الجزء الأول، دابا غادي ندوزو للجزء الثاني. لدينا أيضا ولدينا الدالة 1 ناقص إكس. غادي نشوفو اللي داخل الدالة دالة متصلة على R أنها حدودية، بالإضافة أن 1 ناقص إكس لدينا إكس، هذه غير في الوسط غادي ديروها باش نشرح. إكس كتنتمي ل 0 1، ça veut dire إكس entre 0 et 1. دونك هنا خاصني نبدا من هنا، المهم تبقوا معنا. نعطو x appartient à 0 1 l'intervalle fermé. دونك x محصورة ما بين 0 و 1. غنديو x اللي هي يعني شنو درنا؟ غنقصو x هنا، صافي هنا غادي تجيك 1 نديوها لهيه، x غادي نديوها لهيه هي 1 موان إكس بوزيتيف. دالة متصلة على R وموجبة. إذا الدالة إكس جذر من رتبة 3 ديال 1 ناقص إكس، دالة متصلة على إي. ومنه الدالة F متصلة على I كمجموع دالتين متصلتين على المجال I. بينا أن F متصلة على المجال المغلق 0 1. دابا غادي نبينو أن il existe un C appartient à l'intervalle ouvert 0 1 tel que الجذر ديال بلاتي. هنايا كنشوفوا هاد الكتابه تتخلع، ما عندكش منين تخلع. عندنا هنايا اكزيست يعني كتبين لينا واحد لي تيوريم اللي كنا سبق لينا شفناهم، مبرهنه التقابل، مبرهنه القيمه الوسطيه. المهم اللي اكزيست كاين واحد اللي اكزيست وما كاينش اللي اكزيست. يوجد حل وحيد، كاين غير اللي اكزيست. دونك غادي نحتاجو تي في اي. فوالا هنا القيم الوسطيه. هنا غير الحدس ديالنا عندنا هذه كتشبه هذه، لدينا هذه اللي هي تولي كتشبه ليها. فوالا تبقى معنا. لدينا جذر 1 ناقص سي، ما درنا والو. هذه غادي نديوها ليه مع جذر سي 3 على سي 3. هنا عندنا بحال الدالة اف، بحال الدالة ديالنا هي اف ولكن اف لسي، غتولي لنا هنا بحال عندنا اف لسي. الا درنا اف لسي غادي نخرجو في هاد الطرف هذا. فوالا. دونك دابا غادي نوضعو واحد الدالة باش غادي نخدمو عليها، لان خاص تكون متصلة باش نبينو اكزيست واحد السي. فوالا.
عندنا نضعو غنوضعو واحد الدالة، نضعو اش لي اكس مثلا، ولا جي لي اكس، ولا اللي بغيتي. اش لي اكس ايكالا هادي واحد ناقص اكس جبر 3 ناقص جذر مرات بثلاثة ديال اكس، هادي حتى هي غنديوها لهي ناقص اكس أس 3. مدرنا حتى شي حاجة. دونك هادي غادي ندرسو ليها الاتصال ديالها. هادي هي الدالة الجديدة ديالنا اللي هي اف لي اكس موان اكس أس 3، ولات لينا اش لي اكس هي اف لي اكس. عندنا الدالة اف حسب ما سبق دالة متصلة، لدينا اف متصلة على اي او بالخصوص على هذا المجال هذا ماشي مشكل، و موان اكس لا بويسونس 3 حدودية، إذا متصلة على ار خصوص على اي، يعني ما عندنا حتى شي مشكل. هو داك الشرط ديالنا اللي كنا تنخدمو به الاتصال، وغادي نحسبو اف لي اكس، غنحسبو دابا هنا اش، ثم نحسب الان نحسب اش صفر و اش الواحد. شوفوا شنو غادي يعطينا. اش بصفر غادي نعوضو في الدالة ديالنا اش بصفر، تجينا واحد هنا بصفر صفر، يعني هنا واحد، و اش الواحد شحال كتساوي، نعوضو بواحد هنا صفر، هنا غتجينا موان دو، ومنه اش صفر اش الواحد صار يساوي صفر. إذا حسب مبرهنات القيم الوسيطية تي في اي، فإن اش لي اكس، فإن اش سي تيكالا زيرو، اللي هي غادي نكتبو فإن يوجد واحد سي كينتمي للمجال زيرو ان تيل كو اش سي تيكالا زيرو. فاش الحمد لله فاش هنا غادي نديرو، غادي نعوضو هادي، لقينا خرجنا دابا بالمعادلة ديالنا. دونك خرجنا المعادلة ديالنا يعني كخاتمة. إذا اش سي كتساوي صفر، سافو دير ها هي اش سي، هي هذيك الدالة اللي كانت عندنا مكتوبة هنا، هي جذر ان سي بويسونس 3 موان جذر بويسونس 3 ديال سي موان سي لا بويسونس 3 تيكالا زيرو، يعني الدالة اش ها هي كتساوي زيرو. غادي نديو سي لهي، هاد سي هادي موان سي غادي تولي بليس سي، سي على بويسونس 3 موان جذر سي بويسونس 3 تيكالا سي 3. إذا الخلاصة، إذا il existe un C appartient à l'intervalle 0,1 tel que واحد ناقص سي جذر سي. دونك هنا خرجنا السؤال الثاني انتهينا منه. طلبوا لينا هادي، دونك هادي غنديوها لهيه باش داكشي اللي طلبوا لينا سي بلس سي أس 3. دونك خدمنا شويه ديال لي غاسين كاري، لي غاسين انيام ديال كوبيك، فوالا ديال لو نمبر 3.
دابا غادي ندوزو للسؤال الثالث. تابعوا السؤال 4. دابا عندنا نحدد دومين دو ديفينيسيون. انا راه ديجا كتبت، وقع شي مشكل في الكاميرا يعني تحبسات، ما عرفت شنو وقع. المهم جيت نطلع عليها لقيتها ما تيسجلش، دونك صافي. عندنا ما نعاودش نكتب هادشي. عندنا المعادله كالاتي. نحل في ار السلسله لقاوها في الفيديو ولا رسمنا نصيفطوها لكم. عندنا جذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص اكس تساوي جذر من رتبه اكس من رتبه 3 ديال اكس بلس جذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص 2 اكس. فوالا في الدومين دو ديفينيسيون لا دومين ديتود. هنا غنشوفوا الدومين ديتود، غادي نشوفوا داكشي اللي سيزياماني، يعني اكس اكتين ديد او ايكيفالون ا اللي داخل الجذر تنديروا ليه اكبر ولا يساوي صفر، يعني موجب. هنا كملنا ليكيفالون، بقينا غاديين معاها، جبنا غير اكس فين منحصره، حصرناها ما بين 0 و 1 على 2. دونك غادي نشدو المعادله ديالنا، غادي نديرو ليها المتطابقه الهامه من رتبه 3. ا زائد بي أس 3 تساوي ا أس 3 بلس بي أس 3 زائد 3 ا أو كاري بي زائد 3 ا بي كاري. فوالا عندنا هنا المعادله ديالنا ها هي. رفعنا أس 3 باش نحيدو الجذر من رتبه 3، رفعنا أس 3. عندنا هنا هذه غادي تمشي، يعني ما غاديش تلقاو مشكل، هنا ا غتعوضوها بهذيك، بي غادي تعوضوها بهذيك، ما درنا حتى شي حاجه. هنا ها هو الحساب ديالنا لي كالكول. هذه عوضناها ب بجذر اكس من رتبه 3، و بي عوضناها بجذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص 2 اكس. عطات لينا هادشي. المهم الحساب هذه مع هذه راه متساويين. حسبنا ناقص 2 اكس مع اكس هي ناقص اكس بلس 1 هي غادي يمشيو في الاخر. هنا عندنا غادي يبقى لنا هادشي هنا مخربق، غادي نعملو بثلاثة جذر من رتبه 3 ديال اكس، وهنا وفي جذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص 2 اكس. ها هي عملنا بها، عطاتنا سكالير. هادشي غيبقى لنا هنايا في الاولى جذر من رتبه اكس لان كاينه او كاري. هنا غادي يبقى لنا في الثانيه جذر من رتبه 3 ديال اكس، ها هي بقات لينا هنا حيت كاين او كاري. هنا غادي يبقى لنا جذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص 2 اكس لان كاينه او كاري هنايا. فوالا دابا غادي نتابعوا. لقينا هادشي، هادي هي 0 وهنا غادي يبقى لنا هاد النتيجه هادي غادي نحطوها هنا. زربت عليكم شويه ولكن انا اعتذر، شي حاجه تقنيه واقعه في الكاميرا، ما علينا. عندنا هنا قلنا نلقاو هذه كتساوي 0 3 جذر من رتبه اكس من رتبه 3 ديال اكس ياك جذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص 2 اكس. فوالا هذه عامل جذر رتبه اكس فاصوص 3 بلس جذر من رتبه اكس 1 ناقص 2 اكس. فوالا هنا عندنا هذه تلقاها 0 في المعادلات، في داكشي اللي سبق لينا قرينا من وقيلا جو بونس من 4 اني 5 سيزيام. شنو كنديرو؟ يعني تنشدو هذه كتساوي 0 او هذه كتساوي 0 او هذه كتساوي 0. فوالا هادشي اللي غادي نديرو. ايكيفالون ا اكس تساوي 0 مرتبط 3 او جذر تساوي 1 ناقص 2 اكس مرتبط 3 تساوي 0 او مرتبط اكس 3 جذر 3 ناقص 2 اكس كالا 0. هنا يعني اكس كتساوي 0 او اكس كتساوي، هنا عندنا 1 ناقص 2 اكس ايكالا 0. سافو دير اكس ايكالا 1 سور 2. انا دينا هادي لهي، بقى لينا دينا هادي لهي، غنزرب شي عليكم. 1 كتساوي 2 اكس قسمنا على 2. فوالا هادشي اللي درنا. عندنا اش اخر؟ هنا 1 على 2. هنا هادي غنمشي نشرح لكم. عندنا هنا 2 قيم، ما يمكنش لينا اكس هادو بجوج. عندنا هنا بحال هنا تقول واحد ا وهنا تقول ب كيساوي 0، يعني ا كتساوي ناقص. هنا لا يمكن، هنا لا يمكن لانهم بجوج موجبين، ما داخل الجبر موجبين. ولو كانت اكس كتساوي 0 عطيها اكس كتساوي 0 هنا غادي تكون 0. فوالا هنا غادي تكون 0 هنا، يعني غادي تبقى لينا 1 كتساوي 0. ما يمكنش. فوالا هذه لا يمكن. دونك مجموعة الحلول في ار، اذا اس مجموعة الحلول لي سوليسيون هي 0 1 سور 2. فوالا دابا سالينا السؤال.
حنا هادي appartient دي او دومين دو ديفينيسيون، هادي appartient دي او دومين دو ديفينيسيون. اذا مجموعه الحلول في ار هي 0 1 على 2. غادي نتابعوا دابا في نبين ان اف تقبل داله عكسيه معرفه على جي. السؤال رقم 5. سبق لنا ان اف متصله على اي. راه السؤال مكتوب فاقيلا ما عرفتش يقول السؤال كيقول بين ان اف تقبل داله عكسيه اف موانزه معرفه على جي يتم تحديدها. متصله على اي سبق لنا مما سبق ياك. عندنا دابا غادي ندرسو رتابه اف. كاين بزاف ديال الطرق، كاين الطرق اللي غادي ديروهم اشتقاق مثلا، او حنا غادي نديرو واحد الطريقه باش نوصلوا للنتيجه ديالنا. لنفترض ان اكس اي هو 0 1. نفترض ان واحد اكس محصوره ما بين 0 و y، يعني اكس صغر او يساوي y. هنا اكس صغر يساوي y سافو دير يعني جذر مرتبة 3 ديال اكس. هنا هادو راه موجب، راه المجال موجب، او جذر مرتبة 3 ديال y. فوالا. و الا بغينا نديروها بطريقة أخرى ناقص اكس نضربو في الناقص، ضربنا هادي في الناقص يتبدل الرمز y. فوالا. شنو دابا غادي نديرو؟ هنا غادي نضربو في الناقص جذر مرتبة اكس 3 جذر، حيت حنا بغينا نوصلو لواحد اف لي اكس. هانتوما هنا راه حنا غاديين فيها اكس، هنا غادي تقلب الرمز جذر مرتبة 3. فوالا. هذا ما يسمى بالتعريف. هذه هي طريقة التعريف. هي هنا غادي نشدو 1 ناقص اكس نقصنا كل مجال. هادو راه موجبين. الا شفنا حيت المجال راه قبيله تبين لكم علاش 1 ناقص اكس موجبه. دونك هادو موجبين. غادي ندخلو للجذر. سا ايكيفالون ا راسين كيوبيك ديال اكس موان سي كيوبيك ديال اكراك. اعتذر على الاصوات الا كنتو تسمعوا الاشغال العموميه هنا، ما علينا غادي نتابعو. عندنا هنا جذر مرتبة 3 1 ناقص اكس رتبة 3 1 ناقص إيكغاك. هنا تيبان لينا هادو بجوجهم نفس الإشارة، غادي نديرو الجمع بيناتهم. دونك نديرو الجمع جذر 3 1 ناقص إكس، هادي زائد هادي، هادي زائد هادي، وهادي زائد هادي. فين وصلنا دابا؟ ناقص جذر إكس بوسونس 3 بوزيتيف انفيريور إيكال سوبيريور إيكال جذر مرتبة 1 ناقص إكغاك ناقص جذر إكغاك بوسونس 3. فوالا. هادي هي اف لي اكس اللي فوقنا ها هي، وهادي هي اف الإكغاك. عندنا هنايا في التعريف ديالنا بدينا اكس أصغر من إكغاك، وصلنا للنتيجة ديال اف لي اكس أكبر من اف لي إكغاك. فاش كتكون عندنا فاش نخرجوا بهذه العلاقة، يعني أن اف تناقصية. إذا اف تناقصية. هنا بينا الرتابة ديالها. دابا غادي ندوزو بما أن لقينا اف تناقصية وهي متصلة، دونك اف تقابل من اي نحو اف الاي. و اف الاي شنو هي؟ اف الاي نحسبوها هي اف الواحد اف صفر. علاش محمد درتي اف الواحد اف صفر؟ لان اف تناقصيه كيف شفنا، يعني هنا كون كان تزاويد غنديرو اف صفر اف الواحد. اي هو صفر واحد، اي هو صفر واحد،
دونك الا كانت ناقص الصوره ديالي ما جا كتقلب راه شفناهم في الفيديوهات اللي فاتوا. اللي ما فهمش يرجع للفيديوهات اللي فاتوا. اف الواحد عندنا هي ناقص واحد، اف الصفر هي واحد. اذا اف تقبل دالة عكسية معرفة على المجال جي اللي هو اف اي. فوالا جي نحو هنا باش ما ننساش نحو اي حيت تتقبل. فوالا نتمنى يكون الشرح ديالي وصلكم مزيان. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في التمرين رقم 13. غادي ندوزو لتمرين اخر السيريه. ما يمكنش ندير كاع التمارين ولكن غادي نديروا لي بليز امبورطون واللي راسلتونا باش نخدمهم لكم. ما كاينش الوقت بزاف. محمد من قناه اجي تقرا. كنشكركم بزاف على المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.